السلام عليكم. دونك دابا غندوزو لي زيكزامان ديال لي زابليكاسيون لينيير. غنبداو باكزرسيس اللي في المتناول شويه وغادي كنصعب. دونك سوا اف لابليكاسيون لينيير ديفيني دو R3 دون R3 بحيث انه اف دو اكس y z ايكال 2x بلس 2y بلس 2z. الفاصله الثانيه فيها 2z موان 2z. دونك لاحظوا معايا انه هاد لابليكاسيون راه معرفه من R3 يعني ابليكاسيون لينيير معرفه من لونسومبل دو ديبار اللي هو او كيساوي لونسومبل داريفي اللي هو اف كيساوي ار 3. دونك راه هادي راه اوندومورفيزم. السؤال الاول قال لك ديتيرميني اون باز ديال اش ديال الكير دو اف. دونك شنو كنعرفوا التعريف ديال الكير دو اف؟ التعريف ديال الكير دو اف هما لي زاليمون اكس اي زد هاد لي زاليمون دو او بحيث انه ليماج ديالهم اي زد ايكال زيرو ديال لونسومبل داريفي. ياك ولا لا؟ دونك هادي لا ناتور دي زاليمون هادو لي كونديسيون. دونك كنمشيو نشدو الكونديسيون ديالنا. شنو هو اف دو اكس y z ايكال 0 دو r3 يكافي شكون هي هاد اف دو اكس y z يعني 2y بلس 2x بلس 2y بلس 2z 2z موان 2z ايكال اش ايكال 0 0 0. كنخرجو في السيستم ديالنا. شنو هو السيستم؟ هو 2x بلس 2y بلس 2z ايكال 0. عندنا كذلك 2z ايكال 0 وعندنا موان 2z ايكال 0. يعني اشنو ربحنا من هذه بعوده جوج مرات غنشطبوا عليها. دونك z ايكال 0 ياك. وهنا الا عوضنا z ايكال 0 غتولي 2x بلس 2y ايكال 0. يعني اش يعني انه z ايكال 0 اي x ايكال موان y اولا y ايكال موان x. دابا هاد الكونديسيون هادي لا ناتور دي زاليمون هادو هما لي كونديسيون. دونك هذاك الكونديسيون ديالنا شنو هو النتيجه اللي وصلنا لها هي هادي. دونك شنو هو الكونديسيون اللي خصو يتحقق في اكس و و زد؟ دونك الكير دو اف شنو هو؟ كير دو اف هو اش؟ هو لي زاليمون اكس شنو هو موان y مبقات سميتو اكس، y ما عنديش عليه فكره كينتمي الى ار، و زد هو الصفر تيل كو y ابارتيان ا ار. الا خرجنا y من هنايا اش غيولي عندنا؟ y عامل موان زان ا 0 tel que y appartient à R. شنو هو هذا عدد الفيكتور؟ هو الفيكت ديالاش ديال داك الفيكتور موان زان ا 0 اللي هو الكير دو اف. نقدروا نسميوه الفيكت ديالاش دو اكس ا هذاك الفيكتور اكس ا. دونك لا فامي قال لك تخوفي لا ديمونسيون ديال الكير دو اف ياك. حنا عارفين لا كيسيون 1 و 2 راه كانوا مستقله. راه قال لك ديتيرميني اون باز ديال الكير راه اوتوماتيكمون خصك تقول الديمونسيون. حنا راه باقي ما كملناش لا باز ديالنا شنو. بما ان هاد بي ان غنسميوها بي ان اللي هي فيها فيكتور واحد هو اكس ان. هاد لا فامي راها جينيراتريس دو كير دو اف. ديما جينيراتريس ديال اف. علاش؟ حيت كاينه وسط الفيكتور ياك ولا لا. دونك اي دو بلس الا كان غير فيكتور واحد اش قلنا؟ اكس ان الا كان كيخالف الزيرو دو ار 3 ماشي هو 0 0 0. دونك اوتوماتيكمون راه لا فامي راها ليبر. نشوف فيكتور واحد وسط الفيكتور نون نيل راه اوتوماتيكمون ليبر. دونك بي ان راهي اون باز دو كير دو اف. ولا كيسيون دو اللي قال لنا الديمونسيون ديال كير دو اف هذاك الكير شحال فيه من فيكتور؟ فيه واحد. يعني ديمونسيون ديال كير دو اف لا باز ديالو فيها فيكتور واحد هو واحد. متفقين؟ دونك لا كيسيون 3 دائما كنقولوا الا حسبتي الديمونسيون ديال ليم دو اف ديال الكير دو اف اوتوماتيكمون ربحتي الديمونسيون ديال ليم دو اف. تيوريم ديال لورانج كتقول لك لا ديمونسيون ديال لونسومبل دو ديبار هي الديمونسيون ديال الكير دو اف بلس ديمونسيون دو ليم دو اف ياك. دونك او راه هو ار 3 الديمونسيون ديالو 3. دونك ديمونسيون دو ليم دو اف هي الديمونسيون دو ار 3 موان ديمونسيون ديالاش ديال الكير دو اف اللي هي 3 ناقص 1 هي اش؟ هي جوج. دونك ديمونسيون ديال ليم دو اف ايكالا 2. متفقين معايا؟ دونك قال لك تخوفي لا ديمونسيون جاوبنا عليها. حنا نقدروا نمشيو دابا ونقولوا نلقاو حتى الديمونسيون واخا هو ما طلبش مني قال لك اون باز ديال ليم دو اف نقدروا نلقاو ليم دو اف. دونك ليم دو اف شنو هي؟ كاينين بزاف ديال الطرق. لا ميثود الاولانيه ميثود 1 التعريف ديالها
شنو هي ليم دو اف؟ ليم دو اف هما اش، هما لي اف اكس ايكغيك زد ياك، تيل كو اش هذاك اكس ايكغيك زد ابارتونون ا ار 3، يعني هما لي زيماج ديالنا. يعني كتشد غير ليم دو اف، كتشد غير هذيك لونسومبل اللي عاطينك وكتفككها. دونك شنو هي جوج اكس جوج بلس 2 زيكغيك بلس اش 2 زد، وعندنا كذلك 2 زد موان 2 زد، تيل كو حنا عارفين انه اكس و ايكغيك و زد ابارتونون ا ار، حيت ديما لونسومبل ليم دو اف راه ضمن لونسومبل داريف. دونك الا خرجنا اكس شنو غادي يولي عندنا هنا؟ غتولي عندنا جوج اش 0 0 ياك. الا خرجنا ايكغيك اش غيولي عندنا؟ تولي عندنا جوج معاملات ديال ايكغيك جوج 0 0. ولا خرجنا كذلك زد اش غيولي عندنا؟ غيولي عندنا نورمالمون تقدر تخرج 2 زد ولا زد. دونك بما ان معود هذيك زد تقدر تخرج 2 زد، 2 زد عامل اش غيولي هنا 0. هنا اش غيولي كذلك؟ هنا غتبقى واحد وهنا موان 0. دونك شنو هي هذه؟ بحيث ان اكس ايكغيك زد كينتميو الى ار. دونك هي الفاك ديال اش؟ ديال جوج 0 0 جوج 0 0 0 واحد ناقص واحد، وهذا راه معود جوج مرات دونك غيتحيد من الفاكت. دونك هي الفاك ديال اش؟ ديال 0 0 جوج، اولا تقول واحد، يعني الا كون عملتي ب 2 زيكس واحد، يا اما واحد 0 0 ولا جوج 0 0. وهنا 0 واحد ناقص واحد. دونك شحال ديمونسيون هاد لا فامي كيفاش دايره؟ راه اش جينيراتريس كاينه وسط الفاكت، والديمونسيون ديالها كيساوي الكاردينال واحد جوج ديمونسيون كيساوي. دونك راها باز، حنا عارفين انه الديمونسيون ديال ليم دو اف. ولا ميثود الثانيه باش تحسب ليم دو اف وهي اللي احسن وهي اللي غتخرجها بسرعه، هي انك غدير الفيكت ديال الصور ديال لي فيكتور ديال لا باز وغتحطهم ديريكت. دونك ليم دو اف شنو هي؟ ليم دو اف هي الفيكت ديال اف دو او 1 اف دو او 2 اف دو او 3. هذه لا ميثود 2. شنو هو او 1؟ او 1 راه هو واحد 0 0، او 2 هو اش هو 0 1 0 لا باز كانونيك ديال ار 3، وهذا راه هو 0 0 1. دونك اف دو او 1 هما المعاملات ديال اكس. دونك لين دو اف شنو هي؟ غتاخذ المعاملات ديال اكس، هي الفاك ديال اش؟ اف دو او 1. شنو هما المعاملات ديال اكس؟ هي جوج 0 0. دونك جوج 0 0. معاملات ديال ايكغيك هي اش؟ هي 0 هي جوج 0 0. المعاملات ديال زد هي اش؟ هي 0 جوج ناقص جوج، اللي هي هذا مع جوج مرات غيولي الفاك ديال اش؟ ديال جوج 0 0 0 0 0 جوج ناقص جوج. تقدر تقسم على هذا على جوج وهذا على جوج وتخرج. ها هي نفس الطريقه. دونك ها ميثود 1 ميثود 2. قال لك واش اف انجيكتيف ولا لا؟ بما انه الكير دو اف باش تكون انجيكتيف خاص الكير دو اف يساوي 0. الكير دو اف كيخالف 0 دو ار 3، دونك اف ني با انجيكتيف. ياك لا كيسيون الاخرى واش سيرجيكتيف؟ باش تكون سيرجيكتيف خاص ليم دو اف تكون هي لونسومبل داريفي. شكون هو لونسومبل داريفي ديالنا؟ هو ار 3. واش هي؟ لا. علاش؟ بوركوا؟ حيت ديمونسيون ديال ليم دو اف غير جوج، باش تكون كتساوي هذا باش يساوي هذا خاص يكون عندهم نفس الديمونسيون. كار راه ماشي هي، كار ديمونسيون ديال ليم دو اف كيساوي جوج صغار قطعا من 3، دونك ما عندهمش نفس الديمونسيون. واخا هذا ضمن هذا كي ما عندهمش نفس الديمونسيون، دونك راهم ما كيتساواوش. دونك لا لاحظتوا معايا هادو اكزامان، الناس اللي عندهم هاد الاكزامان اللي خدينا من عندهم راهم محظوظين، يعني كان اكزامان اللي بسيط.